الاستعانة بنظام جديد مقتصد للطاقة لري محاصيل الزيتون هو محور يوم دراسي نظم بميدان التجارب سعادة التابع للمركز الجهوي للبحث الزراعي بمراكش. لقاء أظهر من خلاله المركز نتائج الأبحاث الأولية التي توصل إليها من خلال استعماله لهذا النظام في ري أشجار الزيتون. كيف ما كتعلموا تعتبر زراعة الزيتون من أهم الزراعات في المستوى الوطني، وسيما فجهة مراكش أسفي اللي كتعطي حتى 25% من الإنتاج الوطني. ونظرا لأهمية نظم السقي في الزراعة ديال الزيتون ترأينا باش نخدموا على هذا المشروع اللي هو استعمال ري بالتنقيط وتقنية جديدة لضخ الماء ودفع به لهذوك لي غوتور اللي كيخدموا بواحد لابريسيون قليله. وحنا بشراكه مع هاد الناس ديال MIT واليو اس اي دي وليكاردا كمنظمه دوليه في البحث الزراعي للمناطق الجافه تعاونت مع المعهد الزراعي باش ننميو هذا النظام ديال الري بالتنقيط حتى نخفضوا من الكلفه ديال الطاقه على الفلاحه. So this project that we are doing is funded by the USAID and it's in partnership with MIT out of Boston, US, and we have implementing partner here as INRA, and together we are doing this project which is looking at ultra low energy drip irrigation systems for Middle East and North African countries. And typically what happens is in the developing countries farmers use flood irrigation or furrow irrigation because they don't have access to electricity, and that's the reason why they are unable to adopt water saving technologies such as drip irrigation. But the research has shown that drip irrigation saves you water and it can improve your crop yields. So what we are introducing here along with MIT is a product which runs on very low energy, so it is off grid. You can run it from solar energy. So using solar energy powered pumps we are irrigating these olive trees which require 50% less energy, and these require 75% less pressure than conventional drip irrigation systems. So we are hoping that when this thing is introduced across Middle Eastern and North African countries, it will save a lot of water, it will save a lot of energy, it will save a lot of pressure, and at the same time crop yields will improve. So that's the main message that's coming out of this farmer field day we are doing with the farmers of Marrakesh area to demonstrate this technology to these people. Nous savons que le manque d'eau est une contrainte très importante dans la production et nous cherchons ensemble les solutions pour conserver l'eau et l'énergie. Et nous avons vu que cette expérience conserve 50% de l'énergie nécessaire pour l'irrigation et nous pensons que ce sera une bonne aide aux productions d'olives au Maroc et nous espérons aussi partager cette expérience avec d'autres pays. النتائج الأولية التي توصل إليها الباحثون المشرفون على هذا المشروع أظهرت أن نسبة الطاقة المستعملة في ري الزيتون من خلال هذا النظام قد لا يتعدى نصف ما يستهلكه نظام الري بالتنقيط المتداول عند الفلاحين. وفي هذا اليوم الدراسي كنحاولوا نعطيو النتائج الأولية اللي حصلنا عليها في استعمال هاد لي غوتور، واللي بينات على واحد النتائج جد مهمه اللي يمكن يستعملوها الفلاحه من اجل تخفيض التكلفه. وهاد لي غوتور اللي كنشتغلوا عليهم حاليا تيخدموا بواحد الضغط ديال 0.15 البار، وبالتالي هاد لي غوتور ما تحتاجوش لواحد الطاقه كبيره باش يشتغلوا، وبذلك تتنقص الفاكتوره ديال الطاقه اللي كيستعملوا الفلاحه باكثر من نصف، وبالتالي يمكن لنا ان نستخدم يعني الطاقه الشمسيه بدلا من الطاقه الكهربائيه او طاقه الغازوال او طاقه البوتان. غنسقي بها 2 قطرات على الاقل. فيما يخص هاد المنقطات اللي كيخدم بالضغط المنخفض، الافاده اللي كتعطاتنا في التجربه اللي كنديروها بضيعه بحد راس العين على مساحه ديال هكتار، فيها نصف هكتار بهاد المنقطات جداد اللي كيخدموا لنا، ومنقطات اللي مستعملين عاديين اللي كيستعملوا عند الفلاحه. فيما يخص النتائج اللي حصلنا عليها اول سنه اللي كان فيها التجربه، اعطتنا بلا ان المنقطات العاديين ما كيمكن لهم يخدموا الا بواحد الضغط اللي كيتعدى 0.8 لاخر الشجره اللي خاصها تكون فيها باش يوصل لها الكميه ديال الماء اللي هي مرتقبه اللي هي 8 ديال لتر في الساعه بالنسبه للشجره.
بالنسبه لهاد التنقيطات كيقدروا يوصلوا لنا حتى 0.15 وكتعطينا نفس الكميه ديال الماء، الحاجه اللي هي مطلوبه عندنا. وفي الملاحظه اللي لاحظنا كيف ما كنقولوا بهذه الناحيه ديال الضغط نحولوا مثلا بكميات ديال الماء وبالاقتصاد ديال الطاقه. يعني الا كان عندنا هذا المنقط اللي تيخدم ب 0.8 بار باش كيمكن لينا نخدموا مثلا كنا كنديروا نصف هكتار كيتخدم ب 0.8 بار غيعطينا نفس الكميه ديال الماء، ولكن الا خدمنا ب 0.15 بنفس الكميه ديال الماء غيمكن لينا نخدموا على الاقل بالدوبل ديال المساحه اللي حنا خدمنا بها في الاول. وهذا هو المراد بالنسبه للفلاح، علاش بالاخص في الايام المشمسه اللي كتكون كثيره بزاف، لان كتكون الحراره اللي كتفوت 40 درجه في المنطقه عندنا. هذه الامكانيه كتمكننا من سقي واحد المساحه اللي هي كتضاعف بجوج، كتعطينا هذه الكميه كيمكن لنا باش اننا نتفاداو هذاك المساله ديال الجفاف اللي كتوصل ليه النبته، لان ملي كتكون الضيعه كتفوت 15 هكتار الا حسبنا على حساب الطلب ديالها بالماء اللي تيكون عندها يعني على الاقل كتكون واحد 200 لتر يوميا اللي خاصك تعطيها. يعني الا بغينا ندوروا نخدموا في مساحه ديال هكتار ديال 100 شجره، يعني راه على الاقل واحد 20 طن اللي خاصك تعطيها لكل هكتار ديال الماء. حتى من ناحيه ديال الحب انه ما تكمل شيء، وهذا راه كيعرفوه الفلاحه لان المكان ديما واصل ليه بالشكل اللي هو مدير به، وعطات حتى من النوعيه ديال الغلط ديال الحبه. تجربة أخرى يشرف عليها الباحثون بهذا المركز حول الاقتصاد في مياه الري تساهم في توفير 30% من الحجم الإجمالي لمياه الري التي تحتاجها أشجار الزيتون. هذا الحقل ديال الزيتون اللي تغرس في فواخر 2010 بالضبط في 2011، وفي الأول درنا واحد التجربة فاش كنقارنوا ما بين الري بالتنقيط مع الري التقليدي، وكيف كيبان في الحقل الري بالتنقيط هو الاشجار ديالو اكبر وكيبانوا بحال اكبر من الاخرين واخا تغرسوا في نهار واحد، ورغم انه كنقتصدوا 50% ديال المياه. وكذلك في هذه التجربه جربنا الري الناقص سيتادير ليريغاسيون ديفيسيتار، واخا كنجيبوا 70% فقط ديال الاحتياجات ديال الزيتون ما لقيناش فرق ما بين 100% و 70%، وبالعكس لقينا بانه الزيت والزيتون عنده جوده احسن.